بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم هذا يوم مبارك ميمون، والمسلمون فيه مجتمعون في أقطار أرضك. يشهد السائل منهم والطالب والراغب والراهب، وأنت الناظر في حوائجهم، فأسألك بجودك وكرمك وهواني ما سألتك عليك، أن تصلي على محمد وآله. وأسألك اللهم ربنا بأن لك الملك ولك الحمد، لا إله إلا أنت، الحليم الكريم، الحنان المنان، ذو الجلال والإكرام، بديع السماوات والأرض. مهما قسمت بين عبادك المؤمنين من خير أو عافية أو بركة أو هدى أو عمل بطاعتك أو خير تمن به عليهم تهديهم به إليك، أو ترفع لهم عندك درجات، أو تعطيهم به خيرا من خير الدنيا والآخرة، أن توفر حظي ونصيبي من. وأسألك اللهم بأن لك الملك والحمد، لا إله إلا أنت، أن تصلي على محمد عبدك ورسولك وحبيبك وصفوتك وخيرتك من خلقك، وعلى آل محمد الأبرار الطاهرين الأخيار، صلاة لا يقوى على إحصائها إلا أنت، وأن تشركنا في صالح من دعاك في هذا اليوم من عبادك المؤمنين يا رب العالمين، وأن تغفر لنا ولهم
إنك على كل شيء قدير. اللهم إليك تعمدت بحاجتي، وبك أنزلت اليوم فقري وفاقتي ومسكنتي، وإني بمغفرتك ورحمتك أوثق مني بعملي، ولمغفرتك ورحمتك أوسع من ذنوبي. فصل على محمد وآل محمد، وتول قضاء كل حاجة هي لي بقدرتك عليها، وتيسير ذلك عليك، وبفقري إليك وغناك عني، فإني لم أصب خيرا قط إلا منك، ولم يصرف عني سوءا قط أحد غيرك، ولا أرجو لأمري آخرتي ودنياي سواك. اللهم من تهيأ وتعبأ وأعد واستعاد لوفادة إلى مخلوق رجاء رفده ونوافله، وطلب نيله وجائزته، فإليك يا مولاي كانت اليوم تهيئتي وتعبئتي وإعدادي واستعدادي، رجاء عفوك ورفدك، وطلب نيلك وجائزتك. اللهم فصل على محمد وآل محمد، ولا تخيب اليوم ذلك من رجائي، يا من لا يحفيه سائل ولا ينقصه نائل، فإني لم أتك ثقة مني بعمل صالح قدمته، ولا شفاعة مخلوق رجوت، إلا شفاعة محمد وأهل بيته عليه وعليهم سلام. أتيتك مقرا بالجرم والإساءة إلى نفسي، أتيتك أرجو عظيم عفوك الذي عفوت به عن الخاطئين، ثم لم يمنعك طول عكوفهم على عظيم الجرم أن عدت عليهم بالرحمة والمغفرة، فيا من رحمته واسعة
وعفوه عظيم. يا عظيم يا عظيم، يا كريم يا كريم، صل على محمد وآل محمد